بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف درت معكم قلنا غادي نديرو دي زيكزيرسيس بالنسبة لي موتور اسانكرون. من بعد ما هضرنا في لي كور شرحنا شنو هو موتور اسانكرون، دونك باش تفهمو مزيان خصنا نديرو دي زيكزيرسيس. غنبدا لكم بلي زيكزيرسيس بليكزيرسيس 1 نيميرو 1 هو على شكل كي سي ام، يعني باش ناخدو كثقافة عامة على لي غولاسيون اللي كاينين في موتور اسانكرون، نشوفو واش ضابطين لي كور مزيان، عاد ابخي ندوزو شويه بشويه لي كي سي ام صعبو، و ابخي ندوزو لي زيكزيرسيس دونك اللي كيحتاجو لي كالكيل و كيحتاجو فريمون واحد كو فغي فاهم الكور. دونك نتمنوا تتبعوا معنا. غنديروا دي زيكزيرسيس 1 2 3 4 5. دونك ما عليكم تدخلوا للشين يوتيوب باش تلقاو لي زيكزيرسيس اللي غندير من ورا دي اكزيرسيس هذا. دونك غنبداو بهاد الكيو سي ام هذا، نحاولوا نجاوبوا اونصومبل. غتحاولوا توقفوا الفيديو ولا نتسناكم تجاوبوا، دونك حاولوا توقفوا الفيديو بقاو تجاوبوا عاد شوفوا داكشي واش صحيح ولا لا. دونك غنبداو بالسؤال 1. كيستيون نيميرو 1. Quelle est la vitesse de rotation si le glissement égale 0. دونك شنو هي لا فيتاس دو روتاسيون نومينال ديالها بغي الا كانت عندنا الجليسمون ايكال 0. دونك ديجا درنا على شنو هو الجليسمون في الفيديو اللي دازو، درنا على لا فيتاس دو روتاسيون وقلنا عندنا واحد الغولاسيون الجليسمون ايكال ان اس موان ان سور ان اس. دونك الا كانت جي ايكال 0 سيتادير شنو، سيتادير الجليسمون ايكال عفوا الجليسمون ايكال 0 سيتادير ان ايكال كومبيان. دونك n c'est tout simplement n égale ns. علاش n égale ns باسكو g égale 0، لان اون مود سانكرونيزم كنتسناو كنكونوا في هذه الحاله هذه روتاسيون افيد كتسمى ليس افيد، لان n égale ns ns موان n égale 0 دونك 0 sur ns égale 0. دوزو للكيستيون الثاني. Quelle est la vitesse de rotation si le glissement égale 1. دونك قبيله درنا الجليسمون égale 0، دابا الجليسمون درنا égale 1. دونك شحال égale لا فيتاس دو روتاسيون؟ غتشوفوا لي ان وحده فيهم، واش روتور بلوكي ان égale 0، واش لا فيتاس ان égale ان اس. دونك هنا مباشره ماشي ان égale ان اس. علاش؟ لان فاش تيكون الجليسمون égale 0 ديجا جاوبنا عليها تسمى اي سي افيد، كيكون ان égale ان اس ولا égale موان ان موان ان اس. دونك حتى موان ان اس لا، لان الجليسمون ديفيرون زيرو هذاك في الروتاسيون انفيرس. ولا لا فيتاس نومينال. دونك لا فيتاس نومينال حنا ما دايرينش لها شارج هنا اون نومينال، دونك غيكون روتور بلوكي ان ايكال زيرو. دونك هنا بالنسبه للجليسمون ايكال 1 سيتادير ان ايكال زيرو، سيتادير لاغبغ ما كدورش كاع هذيك لي فيتاس اللي عندنا كتضيع اون فورم ديال لي بيرت، كتضيع كاع ديك لا بويسونس اللي كتضيع اون فيتاس. دونك هذيك الاحتكاكات اللي كيوقعوا لنا لي فخوطمون كيضيعوا كلهم ان ايكال زيرو. بحال بلوكيتي الروتور بيدك، شديتيه في واحد الفيتاس صغير ولا الا تبلوكا لك الروتور، الموتور خدام والروتور مبلوكي ما كيدورش. بالنسبه للكيسيون نيميرو 3، بالنسبه للكيسيون نيميرو 3 قال لك ان موتور كومبورت 4 بول. دونك il est alimenté par un réseau très phasé de fréquence 50 Hz. Sa vitesse de synchronisme vaut combien. دونك غنشوفوا الاقتراحات اللي عطاونا، واش 1500 تور بار مينيت ولا 3000 تور بار مينيت ولا 750 تور بار مينيت ولا 1000 تور بار مينيت. دونك عندنا هنا 4 بول. شنو عندنا العلاقه؟ قلنا عندنا العلاقه ان اس ايكال لا فريكونس سور لو نومبر دو بير دو بول. اتونسيون ما عطاونا لي نومبر دو بول، دونك 4 بول ايكال دو بير دو بول. دونك غادي تقسم مباشره 50، غتضربها في 60 باش تحولها للسكوند، وغتقسم 50 في 60 على 2. دونك 50 في 60 شحال هي؟ 3000 مقسومة على 2 هي 1500. دونك مباشرة لا فيتاس دو روتاسيون هي 1500 تور بار مينيت. غندوزو السؤال 4. لا فيتاس دو سانكرونيزم دان موتور اي دو 1000 تور بار مينيت، سون اربغ تورن 970 تور بار مينيت، لو غليسمون اي ايكال. دونك هنا غادي دائما كنستعملوا ديك العلاقه ديال جي ايكال ان اس موان ان سور ان اس وكنلعبوا بها. دابا هنا بغينا حنا الجليسمون، يعني عطاونا لا فيتاس دو روتاسيون شومانيتيك ان اس ديال الشوتورنو في الروتور، عطاونا لا فيتاس دو روتاسيون ديال لاغبغ نومينال. دونك جي غتكون مباشره جي ايكال ان اس موان ان سور ان اس. حنا بغينا جي، دونك سي تو سامبلومون غنديرو 1000 موان 970 على 1000 اللي كتعطينا الا حسبتوها غتلقاها 3%. هي هادي 3%. هي هادي 3%. دابا قال لك السؤال هذا ان موتور كومبورت اون بير دو بول. دونك هنا عطاونا بير دو بول، ما عطاوناش قالوا لنا اون بول.
ميمكنش اصلا يكون ان بول. يقول لك دو بول، دو بول سيتادير اون بير دو بول الي اليمونتي سو 50 هرتز اي تورن ا 2900 تور بار مينيت. لو غليسمون ايغال. دونك هنا غادي تحسبوها عادي عاوتاني. هنا عندكم الا لاحظتوا هنا ديروا تحسبوا ما عطاكمش هنا لا فيتاز ان اس. ان اس اما تاخذوها مباشره هي 3000 يعني كتكون قريبه تقريبا الان لي بيرت شويه لي بيرت. دونك ولا غديروا عاوتاني تحسبوا ان اس تديروا هي اف على بي. عاطي لكم ان بول هنا غادي لكم 50 في 60 على واحد اللي هي 3000. دونك 3000 ناقص 2900 على 3000 كتعطيكم تقريبا الا حسبتوها غتلقى 3.3. دونك هذا هو لو غليسمون. بالنسبة للسؤال 6 un moteur comporte deux paires de pôles et alimenté par un réseau triphasié de 50 Hz. Son arbre tourne à 1600 tours par minute. Le glissement est égal. دونك هنا في هذه الحالة هذه عطاو لينا إلا لاحظتو كنخدمو في اون مود جينيراتريس. دونك 1000 الصناغ تورن 1600 تور بار مينيت. دونك مباشرة هنا غيبان لكم خصكم تخرجوا الغليسمون نيجاتيف. علاش؟ لأن كنخدموا في 50 هرتز وفيه دو بيغ دو بول يعني 50 في 60 على جوج تعطينا 1500 هو كيضرب 1600. دونك هنا كنخدموا بسانكرون كتسمى اون مود جينيراتريس يعني الغليسمون دي في نيجاتيف. دونك غديروا 1500 ناقص 1600 على 1500 اللي كتجي ناقص 100 على 1500 اللي هي كتجي إلا حسبتوها كتجي هادي ناقص 6.7% moins 6,7%. Donc un moteur comporte 3 paires de pôles et alimenté par un réseau triphasié de fréquence séquence. Son glissement vaut 5%. L'arbre tourne. Donc هنا كنحاولوا نلعبوا بديك العلاقة ان اس ايكال جي ان ايكال ان اس موان ان سور ان اس. دونك هنا عطاونا ان اس يعني عطاونا لو نومبر دو بير دو بول وعطاو لينا الفريكونس. دونك غادي نحسبوا ان اس وعطاونا الغليسمون. دونك هنا غادي نستنتجو ان يعني ايكال ان موان جي مضروبه في ان اس. ان موان جي الكل مضروب في ان اس غتجينا اللي هي نشوفوا في الحلول في الاقتراحات اللي هي غتجينا الا حسبتوها غتخرج لنا 950 تور بار مينوت. تخرج لنا هي هذه. دونك حسبوها بالكالكيلاتريس. هنا في هذه الحالة هذه un moteur triphasié alimenté par un réseau triphasié de fréquence 50 Hz à l'arrêt son glissement est égal. دونك فاش كنحبسوا الموتور الغليسمون شحال كيساوي؟ غليسمون ايكال علاش؟ لان هذيك ان ما عندناش حابس الموتور ان بحال اون روتور بلوكي بحال كنخدموا اون ناغيط عفوا. دونك هذيك الغليسمون كامل ايكال دونك بالنسبة لا فيتاز الكيستيون 9 la vitesse de synchronisme d'un moteur alimenté sur 50 Hz est égale à 1500 tours par minute 1500 tours par minute. Le moteur comporte. Donc هنا الموتور vitesse synchronisme ديال الموتور واحد الموتور alimenté sur 50 Hz كيضرب 1500 tours par minute. دونك لو موتور واش فيه اون بير دو بول ولا اون بير دو بول ولا دو بير دو بول ولا 3 بير دو بول ولا 4 بير دو بول. دونك مباشرة 50 وعندنا 1500 تخرجوا بي ايكال اف سيغ ان اس. تضربوا اف على 50 في 60 مقسوم على دو. دونك دو بير دو بول تضربوا 50 في 60 مقسوم على 1500. 50 في 60 هي 3000 مقسوم على 1500 هي 2. دونك دو بير دو بول يعني 4 بول. Donc la question 10, la vitesse de synchronisme d'un moteur alimenté sous 50 Hz vaut 1000 tours par minute. Lorsque la fréquence est égale à 25 Hz, la vitesse de synchronisme est. Donc غادي نشوفوا واش 1000 tours par minute ولا 500 tours par minute ولا 2000 tours par minute. Donc هنا شنو عندنا الفيتاس سينكرونيزم دان موتور اليمونتي هي 3000 tours par minute. هذه الفيتاس سينكرونيزم يعني مباشرة خصكم تعرفوا بلي عندنا 3 بير دو بول. Lorsque la fréquence est égale 25 la vitesse de synchronisme شحال؟ دونك عندنا NS égale F على P. F ولات 25 دونك غتضرب 25 في 60 وغتقسم على P. P ما عارفيناش غتخرجوها من الأول. لا فيتاس عندنا 1000 وعندنا 50 دونك 3 بير دو بول. دونك 25 غتضربها في 60 وتقسمها على 1000 اللي غتجي تقريبا اللي هي غتجي 500 تور بار مينوت. إلا حسبتوها غتخرج لكم 500 تور بار مينوت.
Quelle est la fréquence de l'alimentation triphasée d'un moteur comporte 6 pôles dont la vitesse de synchronisme vaut 1000 tours par minute. Donc عندنا هنا الفريكونس قال لك شنو هو الفريكونس ديال l'alimentation لواحد الموتور فيه 6 لي بول يعني 3 بير دو بول دو لا فيتاس سانكرونيزم اي 1000 دونك عندنا 4 بول دو بول دونك غتضرب 1000 في 3 بالنسبه عندنا اف ايكال ان اس فوا بي غتضرب بالنسبه 1000 فوا 3 وغتقسم على 60 دونك اللي تجينا هي الى حسبنا تجينا 50 هرتز دونك لاننا عندنا عندنا ان اس ايكال اف على بي وحنا بغينا اف دونك اف ايكال ان اس فوا بي ان اس عندنا هنا هي 1000 و بي عندنا هي 3 ولكن تحول 50 تقسم على 60. بالنسبة للسؤال 12 لا فيتاس دو سانكرونيزم دون ماشين اليمونتي سو 50 هرتز فو 1500 tours par minute. Si sa vitesse est égale 1550 tours par minute, elle fonctionne en mode. هنا عندنا الفيتاس ديالنا 1500 tours par minute وهو كيضرب 1550 دونك مباشرة هو اليمونتي 50 هرتز مباشرة اون مود جينيراتريس يعني خدام فوق synchron. Un moteur comporte 4 pôles et alimenté par un réseau triphasé de fréquence 50 Hz et tourne à 1350 tours par minute. La fréquence du courant rotorique est égale. Donc عندنا واحد العلاقة اللي كنتو كتعرفوها عندنا الفريكونس ديال الكورون ستاتوريك الفريكونس ديال الكورون روتوريك ايكال لو غليسمون فوا لو فريكونس دو كورون ستاتوريك دونك غتحسبوا هنا غتحسبوا الغليسمون غتلقاو الغليسمون ايكال 0.1 جو بونس دونك غديروا ان اس موان ان سور ان اس ان اس ديجا هي 1500 دونك كتخرجوها من اف على بي دونك هادشي ديجا درناه ديروا موان 1350 على 1500 غتعطيكم واحد العدد وغتاخدوه تضربوه في الفريكونس اللي هو 50 دونك غتجينا هي بالنسبه لنا الا ضربتو 0.1 فوا سيكونس غتجيك هي 5 هرتز دونك هذاك هو الفريكونس ديال الكورون ستاتوريك روتوريك. داكشي علاش هضرنا ديجا فهادشي قلنا كان لي بيرت فير ستاتوريك سون نيغليجابل لي بيرت فير ستاتوريك عفوا لي بيرت فير روتوريك لي بيرت فير روتوريك سون نيغليجابل علاش لان لا فريكونس دي كورون روتوريك صغيور بزاف مقارنه بالفريكونس كورون ستاتوريك دونك هنا كتلاحظوا الفريكونس ديال الكورون ستاتوريك ايكال 50 بينما الفريكونس ديال الكورون روتوريك ايكال 5 دونك داكشي علاش كنيغليجيو لي بيرت فير روتوريك. بالنسبه لا ديرنيير كيسيون اللي هو 14 lorsque un moteur alimenté sous tension de fréquence fixe a accéléré son glissement دونك قال لك فاش كيكون واحد الموتور اليمونتي سو واحد طونسيون فيكس يعني نو فاريابل واحد طونسيون فيكس كنفيكسيو الطونسيون وكنبقاو نزيدو في السرعه ديال الموتور دونك الغليسمون ديالو واش تي اوغمونطا ولا كيديميني ولا نو شونج با ولا امبوسيبل دو ديتيرمين دونك سي تو سامبلومون فاش كنخليو طونسيون فيكس كنزيدو في لا فيتاس دونك اش كيوقع مباشره كيديمينيا لو غليسمون علاش لان عندنا ان جي ايكال ان اس موان ان سور ان اس دونك يعني خلينا ان اس كونستون بقينا نزيدو في ان اس موان ان غتنقص دونك سي ديميني دونك حتى لهنا نتمنوا تكونوا استفدتوا معنا في هذا الكيسي ام هذا غنديروا لي كيسي ام الاخرين اللي جايين باش غندوزو لي زيكزارسيس اللي فيهم الخدمه شويه باش تفهموا مزيان معنا دونك ما تنساوش ابوناو معنا في الشين يوتيوب وديروا جيم الفيديو وتبارطاجيوها مع صحابكم.